الاهلي خلاص بيخلص في برونو لاجي مدرب بنفيكا السابق. الناس شايفه ان ال 3.5 مليون ولا الاربعه اللي هيدفعوا كتير. انت جايب اصلا يعني المدرب ده انت جايبه ايه؟ جايبه مش مدرب تحت بير السلم زي اللي كان عندك سيد هموش ده كان ناقص له مخده ومرتبه في قلب الملعب عشان ينام. فالمدرب ده انت جايبه او اللي انت هتجيبه برونو لاجي ده الراجل كسبان جوزيه مورينيو الملحق بتاع دوري ابطال اوروبا رايح جاي عادي يعني. جايب مدرب دولي مش مدرب تعبان ولا اي حاجه. مش احسن ما تروح تجيب مدرب على الله ان شاء الله مش فاهم اي حاجه يفضل قاعد في قلب الملعب مش فاهم اي حاجه. انت اللعيبه اللي معاك انت مش محتاجه الا مدرب بس. اللعيبه اللي معاك دي انت مش محتاجه الا مدرب يكون عنده فهم وعنده كوره. انما هتروح تجيب مدربين تاني زي سيد هموش اللي كان موجود معاك ده مش هيجرى اي حاجه ولا هتستفاد اي حاجه. فلازما الراجل ده ان جه هيبقى اقسم بالله اضافه للاهلي. نجح ما نجحش دي بتاعت ربنا يعني. اي حاجه غير كده يبقى احنا فتايين. نجح ما نجحش دي بتاعت ربنا. انما المدرب مدرب 10 على 10. مسك مورينيو عمله جزامه كسبه رايح جاي. كان بيلعب في فنار بخشه كسبه رايح جاي. الراجل المدرب 10 على 10 زي ما بقول لك. نجح فشل دي بتاعت ربنا. 3.5 ولا 4 اللي هيدفعوا فيه خساره فيه. مش احسن ما اروح ادفع. ما انا رحت دفعت في سيد هموش ده دفعت فيه فلوس قد كده. مدرب بقول لك مرتبه وسرير وهينام في قلب الملعب. فمش خساره فيه الفلوس دي. لو جه يبقى فيه فهم كوره يبقى فيه تكتيك. انما اللعيبه دي بتنزل الملعب مش عارفه اي حاجه. سمك لبن تمر هندي. كل اللي عنده حاجه عايز يعملها بيعملها. لازم يبقى فيه شويه فكر بس. الراجل ان جه ان شاء الله ينجح. ليه هنقدم ونقول لا ده احنا هنروح نجيب مدرب وجبنا قبل كده مارتن يول ما عملش اي حاجه وكان مدرب عالمي؟ يا سيدي ما ده ممكن يعمل. معاك ستاف ما فيش كده. بس محتاج واحد يدور المكنه عشان المكنه عطلانه. ما فيش المكنه عطلانه. واي مدرب هتجيبه على فكره هيبقى مدرب تحت بير سلم هيعطل المكنه اكتر ما عطلان.